السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الفيديوهات اللي كنحط يعجبوكم. اليوم غادي نقدم لكم لينيم بالفرماج والزيتون كيجيو لذاذين بزاف بزاف بزاف. اول حاجه غادي نصاوب الورقه. غادي نحتاج كاس ديال الفرص وكاس ديال الماء ومعلقه كبيره ديال مايزينا النشا ومعلقه صغيره ديال الملحه. غادي نطحن كلشي في مولينكس. غادي نبدا بسم الله. غادي ناخذ الدقيق في كاس ديال العنبه، ندير معاه الماء، قياس الدقيق قياس الماء. درت زلافه ديال الدقيق نديرو زلافه ديال الماء، معلقه كبيره ديال مايزينا، ومعلقه صغيره ديال بشويه تاع الملحه. طنطحنوا كلشي دقه واحده. ها هي العجينه اللي طحنتها كتجي على هذا الشكل. غادي نخليها ترتاحي واحد شويه وندير كاسرونه فيها الماء باش تسخن. هاي درت كاسرونه فيها الماء طاغله، درت المقله تسخنات وغادي نبدا. ها هي العجينه تتجي على هذا الشكل. ما نديروش شي بانسو ديال الميكا، نديرو بانسو ديال داك تاع الصباغه ولا اي بانسو اخرى، المهم ما يكونش ديال الميكا. نبداو بسم الله بحال هكا، ما نخليو حتى بلاصه خاويه. نعاودو دقه اخرى، حتى بلاصه ما تبقى فيها خاويه باش ما تجيش تتقطع. صافي نخليوها حتى نشوفو الجناب بداو تيتهزو ونحيدوها وندهنوها بشويه الزيت ونغطيو بميكا باش ما تقروش، باش ما تقصح. ها هي كتهز بسهوله. ندهنها بشويه الزيت، نعاودو نفس العمليه. حتى بلاصه ما نخليوها فيها خاويه بحال هادي. نديرو الا كانت شي بلاصه خاويه نديرو لها بحال هكا صافي. نخليوها تيبانو لنا الجناب تيتهزو ونحيدوها. انا مقلاطه فما كندهنها لا بزيت لا بوالو، كنطيب ديريكت. معايا شتوها كي كتهز بسهوله. صافي تنبقاو هكا حتى تنكملوا الورقه اللي عندنا كلها. هي بالنسبه لافارس نديرو زويته في العود، مقله. غادي ندير بصيله، عندي هنا بصيله مشلضه رقيقه. غنخليها تقلى في العود تيولي لونها ذهبي. دابا غادي نزيد، ها هي تحمرات، غادي نزيد شويه ديال الملحه، غير شويه حيت الفرماج حلو مالح. نزيد شويه
ديال الابزار، غير شويه تاع الابزار. ندير شويه ديال الزيتون، عندي هنا تقريبا 100 غرام ديال الزيتون كحل. ما نخليه واحد 2 دقائق ونطفي البوطه، ما نخليهش يطيب بزاف، غير يطلع لي فيه السخونيه ونطفي البوطه. صافي غادي نطفي البوطه ونخليه يبرد، وغادي ندوز نصاوب الفرماج. عندي هنايا 6 ديال الفرماجات مع طريس ديال الثومه حكيتو. غادي ندير شويه ديال الزعتر، واحد معلقه صغيره ديال الزعتر، وغادي نمعك هذا الفرماج مزيان. نعكو مزيان، عاد نزيد عليه البصله والزيتون. هاي هو الفرماج معكتو مزيان. غادي نزيد دابا الزيتون والبصله، نخلطهم مزيان. نخلطو مزيان حتى يدخل داك الفرماج مع البصله والزيتون. غادي ناخذ دابا الورقه. هانتوما شفتوا الورقه كي كتجي، ما كتجيش غليظه، غادي نسرحها بحال هكا. غادي ندير تقريبا معلقه بحال هذا الشكل، كنحربلو بحال هذا الشكل. ندير ما نكثرش، غير شويه. ولوي بحال شكل سيجار. ندير شويه ديال الدقيق هنايا في الجناب باش تلصق الورقه. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل، بحال شكل سيجار. عاوتاني نجيب ورقه نفس العمليه، نديرو على شكل صبيعات على هذا الشكل ونلوي. ندير شويه ديال الدقيق، ما كنديرش البيض حيت الا بغينا نقليوهم البيض كيدير الكشكوشه بزاف في الزيت. البيض هذا الدقيق احسن. ثاني نجيب ورقه اخرى، نعاود ثاني نهز شويه نصاوبها على هذا الشكل بحال شكل صبيح. ونلويها على شكل سيجار. ندير شويه دقيق في الجناب صافي. تنبقى حتى تنكمل لافرس اللي عندي والورقه. هما سيجار توجدوا، انا قليتهم، بغيتو تدخلوهم الفران ممكن تدخلوهم.
هما كيجيو على هذا الشكل، كيجيو لذات بزاف. داك المذاق تاع الزيتون والزعتر مع الفرماج حتى واحد المذاق زوين بزاف كما كتشوفوا. هما كيجيو مقرمشين. كنتمنى يعجبوكم وشكرا لكم، بصحه وراحه.